ومع إشارة المخرج شربل عبود متابعين معكم اللقاء مباشرة على الهواء. محطتنا هلأ مع دكتور حنينة أبي نادر طبعام ووقاية. بدنا نحكي نحن والدكتور اليوم عن السعال وأي متى السعال بيكون علامة خطرة لازم ناخده بعين الاعتبار. أهلا وسهلا فيك دكتور، صباح الخير. يعني هيدا الموضوع أنا برأيي رح يلفت نظر كتار، لأنه خاصة هلأ مع الشتوية ومع الكورونا بس الواحد يسعل ساعتين بيقول يا ربي أكلتها. اليوم بدنا نحكي نحن وياك أي متى بيكون السعال خطير، إن كان ببلغم أو بلا بلغم، أي متى بتدقوا ناقوس الخطر. أول شيء بداية أي متى يعتبر السعال عامل إنذار؟ هلا جماعة الوعد حكينا عن كذا سبب للسعال، اليوم بدنا نركز أكثر على متى يعتلوا هم. نعم. جينا على موسم من جانيوري الشهر الجاي يمكن حيكون مفاجئ بأرقام الكورونا، هلا عم نقول. بالتالي إذا بننتبه على شغلة كلنا عم ناخذ احتياطاتنا من الفيروسات البقيه وعم نعمل فاكسينات لمثلا الانفلونزا، فهلا حيلا الساعه مثل ما قلنا جماعه الماضي هي رح تكون انه نعمل PCR كورونا اجباري، بس ما تكون كورونا من انه ساعتها مش كورونا نعرف مع شو عم نواجه، شو عم نواجه. نعم. فاذا اليوم كل ساعه عليه از كورونا until proven otherwise، حتى اثبات العكس. يعني بس الواحد يسعل بيروح بيعمل PCR، اذا ما كان كورونا بنعالج حسب اذا عم بيسعل وهو مثلا معروف عنده الرجي، معروف عنده الاستوار تبعه طبيبه معروفه عم بياخذ ادويه ايس انهبيتور، معروفه انه في شيء نوع الرجي تريجر كان في سبب للسعال، معروفه عنده رفلو او لا، ما رح يقولوا الحكيم روح اعمل PCR. فكل حكيم بيعرف مريضه، بيعرف الاستوار تبعه، بيبعته على اساسه او لا، بس بيشوف اذا في تغيرات جديده. نعم. هو بالنهايه السعال هو ريفلكس تنظف مجاري الهواء، فعم نعمل نحن مثل نوع من الريفلكس لنطلع اشياء ما بدنا اياها بالروايه تبعنا، فهي بالنهايه ديفونس من الجسم ومش بايدنا، بدها تصير دفاع، الجسم عم بيدافع من دون الكونسيونس تبعنا، يعني هي ريفلكس. نعم. تصير ريفلكس. هلا اي متى بيكون خطير؟ عاده عند الاولاد الصغار اذا 3 جماع بنقول كرونيك، صار لها زمان. عند الكبار 8 ويكس، 8 جماع، 8 اسابيع. صح. ثاني شغله، اليوم اذا واحد قال لك عندي السعله فيها دم، غير واحد قال لك عندي السعله ما فيها دم. واحد قال لك عندي السعله مع صفير، غير واحد عنده سعله بدون صفير. واحد عنده سعله مع حراره عاليه وعم بيعرق، غير واحد ما عنده سعله مع حراره عاليه وبلغم وبلا بلغم كمان. لا هلا هيدي وحده لانه ما بتدل على خطوره. هيديك بتدل انه بلغم عندك ايروي ديسيز. بدون بلغم فيها تكون اوقات تحسها هاكينج كاف عند واحد بدخن، فيها تكون اشياء اذا بدك مش برونكيكتاسز، يعني مش فريمون تكسر وتوسع مجاري الهواء، بقد ما هي فيها تكون مثلا اوقات لوبر نمونيا فيها تكون دراي كوف بدون بلغم. مع بلغم فيها تكون كمان ضمن الالرجي او لا، حسب هون. بس بنقسمهم ايرواي ديسيز انه مع برودكتيف كاف، نون برودكتيف يلي كمان فيها تكون. هلا هون عند الطبيب اذا كان برودكتيف ممكن يبعث فحص السبيوتوم، يعني البلغم، على المختبر ليعمل يشوف اذا اختبار شو صاير. نعم. سبيوتوم كلتشر، جرام ستين بيعمل. وعندك بالتالي هود الاسباب ما ننسى نضيف لهم اذا عندك سعله مع خساره وزن. اوكي كمان ما بدي يكون تفكري كمان انه عندك مثلا اذا عم بيعرق السل، الحراره السل، اوكي تيوبركلوز فيها تكون سبب سعله. عندك الليمفوما اذا عم يخسر وزن. عندك لارنجيل كارسينوما فيها تكون ما ننسى للاسف برونكيال كارسينوما، يعني واحد عنده بعيد من هون كانسر، هيدا كمان بنتابع. ذكرنا انه اذا الطبيب بيعرف منيح قصه مريضه سحر ينتبه، بس بده يبعته على PCR، خاصه اذا بيعرف مريضه من قبل. 100%. دكتور شو رايك نشوف الصور يلي حضرنا اياهم شربل، بنعلق عليهم بتفسرنا عنهم اكثر، بنرجع بنحكي بكل الامور. الاول صوره برونكيكتاسز يلي هي فيها تكون اسباب امراض اوتو اميون، مناعه ذاتيه. دونك فيها تكون اوتو اميون ديسيز، فيها تكون حالات جينيتيك، حالات قليله اوقات. نعم. وعندنا كمان اذا بدنا نقول انفكسيون. اليوم الانفكسيون التهاب فيها تعمل هذا الشيء. فاذا قلنا عندي تضيق بالمجاري بالقصب الهوائي وعندي توسع. دونك توسع بمعنى تضيق يعني بتصغر بالحجم، بس توسع على نعم. على الايروي ديسيز تبعها. نعم. على المجرى. دونك
كمان فيها تكون من القلب السعلة. هون هلا طلع عنده شيء عم بحس بالتشست شيء ضل، او عم بحس مضايقه بالصدر، فيها تكون من القلب. عم بفوت كثير على التواليت بالليل، عم بحس فريكونسي، عم بفوت كذا مره على الحمام، اورجنسي عم بحس حاله بدي فوت هلا على الحمام، ما فات. دونك مع القلب بيجي التعب، بيجي اشياء ثانيه مع السعال، وبيكون عنده استوار قلب. بس مهم المشاهد يعرف انه فيها تكون السعله، فيها تكون من القلب بهالبساطه. نعم. ما ننسى عند المدخنين صار زمان COPD، يعني مرض انسداد الرئوي المزمن، التهاب يعني هو نوعا ما. وكنا عم نحكي شوي عن البلغم، هن مقسمين انفيزام وكرونيك برونكايتس. بالكرونيك برونكايتس اي كمان هي نوع من الانفلاماسيون، بيكون كمان في بلغم. فهون هودي نقاط بسيق الحلقه ببينوا معنا الافكار اكثر واكثر. نعم. اكثر الصوره اللي بعدها فينا نشوف اذا هيدي، لانه بس كل هدفي منها انه فيها تكون هارت فيلر، اي ضرر بالقلب فيها. ذكرنا البي سي ار، اوكي بهالبساطه. هلا بدقوا لي كثير، بيقول لك بدي اعمل فحص دموي. خلينا بعده الافضل هو البي سي ار. اوكي، كثير بينسال عن البي سي ار اذا واحد بيعدي او ما بيعدي. فبتبين اذا واحد بيعدي عاده بنقول 10 ايام ما عنده عوارض، او عمل اول بي سي ار نيجاتيف وبعد 4 ايام عيد الثاني دو نيجاتيف. نعم. لانه بضل في امل ضئيل انك تعدي وما بدك تعدي. دكور 100%. هون بتمنى شفاء لصديقنا اجى من بلجيكا ايميل يونس، لانه موجود بالسوان مع الكورونا، ونتمنى له الشفاء ارضيه هالجمعه ان شاء الله. الصوره اللي بعدها، ما في حدا ما بيعرف حدا عنده كورونا، حده فوقها. صارت القرايب بين بعض. صح. يعني كورونا كترت بشكل مش طبيعي. شهر الجاي بدنا ننتبه كثير منيح من الكورونا. اكيد. ايه pulmonary function test فحص كثير مهم، كمان بيطلب بالCOPD، يعني هو مرض الانسداد الرئوي المزمن. كمان بنقول هيدي انفلاماسيون، كثير مهم نشوف عمل الرئه. فحص ما بيأذي، فحص حلو، بيعملوا الاختصاص الروايه، بيجوا عندي انا اوقات ببعتهم يعملوه. وما ننسى مرضى الازمه اللي عندهم ربو، وما ننسى انه الحكيم بيقدر يعرف شو هي الرجي مع ازمه ولا يعني التشخيص هون يتركوه علينا. بالمبدا اللي تقولي لي في كثير حالات سعال ما شخصنا. ايه في شيء اسمه سايكوجينيك كاف، سايكوجينيك شيء سوماتيزاسيون، واحد بعصب بصير يسعل، او ابيتود بصير خاصه بتشوفيها اوقات عند الصغار. في شيء اسمه كرونيك ايديوباثيك كاف، وصار في علاج جديد لها بالطب الحديث. نعم. عم نعطي ادويه عم بخف السعال. هذا بيكون اكثر من شهرين عم بيسعل، وعمل كل الفحوصات وما في سبب، بنسميها كرونيك ايديوباثيك كاف. اوكي. موضوع السعال كثير موضوع موجود، كثير بينحكى فيه. طيب ما ينسوا المشاهدين انه بيتلفون لك على الواتساب وهيك. طيب السماعه، ما نحن عندنا سماعه ستيتوسكوب، بدنا نفحص من قدام من ورا الروايه. طيب اذا في عم بيفوت هواء او ما عم بيفوت بتاثر معي. اذا في صفير ويزنج بتاثر معي، بركي ربو. اذا في كراكلز يعني مثل فرقعات فيها تكون من القلب. فما يفكروا المشاهد انه على التليفون شخصنا. العياده مهمه كثير، ونحن بنعرف اذا هو مشتبه كورونا نقول له كيف يجي لعنا او لا. يعني بنعرف كيف نواجهه، بنقول له اول شيء تعال مول بي سي ار نيجاتيف تعال عنا. يعني بهالبساطه، مش انه ليه بدي اروح عندك حكيم بركي كورونا. اوكي في اساليب، في وقايه، في كثير يا عمي اسلوب. يعني علاج الكورونا تغير. اكيد. مين بيعرفوا المشاهدين انه هي يعني بدنا هلا نسمي على الهواء العلاج الجديد، لانه بيصيروا يروحوا ويشتروا ويعملوا. لا، خلينا مع الاختصاصيين بالروايه. ولكن علاج كورونا تغير. اوكي علاج كورونا تغير، هي كثير مهمه. يعني الدواء اللي عم بينعطى للمفاصل اوقات بينعطى ببعض الامور، روماتويد ارثرايتس وهيك. دونك ننتبه كثير منيح على كل حال. هيدي شو بكتيريا ايروب بتعيش من الاكسجين، منا يعني اذا بدك جرام نيجاتيف او بوزيتيف. هيدي ما غيرت تيوبركلوز السل. ما ننسى انه كمان اللي بيجوا من برا اوقات من اثيوبيا كذا صوره صدر، نعمل فحص الPPD تبع الجلد، فيها تكون سل. اوكي دكتور، نحن رح نتابع حديثنا لانه عندنا 100 سؤال عن السعله، لانه كتار الاشخاص يلي بيعانوا منها. ولكن لو سمحت رح ذكر اصدقائنا المشاهدين اللي بحب يتواصل معنا بعد شوي، رقم بيقطع قدامكم على الشاشه، فيكم تطرحوا اي سؤال على دكتور ابي نادر. اكيد اي سؤال طبي فهو موجود معنا باستوديوهات يوم جديد. دكتور، في سعال لا يعالج، يعني في اشخاص بنلاقيهم ما عندهم، مش يعني منهم مقربين على اساس مش ساخنين، بس بيضلوا كل الوقت يسعلوا بطريقه روتينيه. هيدا شو؟ هون بس افحصه واساله اسئله. قال له انت بس تكون ملتهي مثلا بتخف سعالتك، بس تفكر فيها بتسعلها، بس تكون ستريسي بتسعلها. ممكن تكون نفسية؟ سوماتيزاسيون، هيدي هم نرجع للهابيتوال كاف او سايكوجينيك كاف، في عامل نفسي. نعم. دكور. في اللي بيعصب او بيضحك كثير،
اوقات مش عم بيقول لك سعاله هيدي بيكون ريفلو، ممكن تكون ريفلو لور الازوفاجيل سفنكتر بيرخي وبيطلع الاسيد وبيسهل. دونك هون ما فيك هيدا حرام تقولي تعمل بي سي ار وتكلفيه مصاري ويفقع مشوار كرمال بيعمل بي سي ار. كثير مهم الطبيب يعرف مريضه، اذا دق له مريض جديد شو بده؟ يساله اسئله 10 دقائق على الواتساب ما في وقت. صح. دونك بالعياده بيعطيه وقت نص ساعه ل 45 دقيقه بيفحصه وبيوجهه بالفحوصات. اذا الايوزينوفيل عالي ممكن تكون الرجي، عرفتي كيف؟ اذا السي ار بي عالي مايكارديال انفلاماسيون بنفكر اشياء ثانيه. دونك هي مجموعه فحوصات من ضمنهم يطلب الصوديوم، يطلب كثير اشياء حتى بالنموني يطلب اوقات تشست اكس راي صوره صدر كثير مهمه. في برضه كورونا ما بتطلبي لهم صور، في منهم بيروحوا سيتي سكان لروايه. اهم شيء ما يستشوا باول كم يوم لما يتمركز الكورونا بجسمهم ويصير عنده دفاعات هو بقلب الروايه ويتمكن. عندي كمان بدي اقول لك انزيمات الكبد عاليين، هيباتيتس كمان الكورونا اوقات بتعلي انزيمات الكبد. دونك انتبه من هذا الموضوع. دكار على كل حال اهم شيء كلهم يصحوا، والام صعب تخيلي واحد ما في حدا حده. اكيد صعوبه التنفس ما حدا يستهونها، شعور بشع جدا. أكيد. هلا لا جرب حدا اكيد. وما ينسوا انه اوقات بيعوزوا اكسجين بليز، انه الاكسجين هو نوع كمان من العلاج ليريح ساتوراسيون. يتابعوا كل يوم بيومه، وممنوع الزيارات. هي كمان شيء صعب انه واحد اكيد. نحن عندنا اتصال دكتور رح ناخذه سوا. الو بونجور. الو سوري ما عم بسمع ابدا. بدك تخفف صوت التي في على الاخر. تسمعنا من اباري التليفون اعمل معروف. الو ايه تفضل. بدي اعرف الكورونا بتعمل وجع بالعضلات بالقفص الصدري من قدام؟ كورونا بتعمل وجع بالعضلات وبالقفص الصدري من قدام؟ اكيد. يعني انا اجاني حالي شخص بيقربني صغير بالعمر صراحه، بس وجع عضل ما يلجز. وجع عضل بس وتعب، حس حاله فجاه بيلعب فوتبول مش هو. اجى لعندي قلت له بي سي ار دغري، لانه بتجي غير عند الكبير بالعمر اوقات وطلع كورونا. ما يلجز. ممكن. نعم. فيروس بالنهايه في يعمل وجع العضل. اكيد. سؤال حلو بمحله. اكيد. دكتور، في ناس بيجربوا الجريب العادي، يعني ما في كورونا بس جريب عادي، ومن بعد ما يصحوا بيضلوا جمعه جمعتين ثلاثه يسالوا، خاصه بتتكرر هالسعله الصبح والمساء. هون شو بيكون صاير؟ هايبر اكتيف ايروي ديسيز بيكون صح. بعده عنده هالرياكسيون تبع انه والله كان في تهيج بهالهواءات القصبات الهوائيه. وهون كمان ممكن نعطي اشياء يتنشأها فيها شويه كورتيزون ليرتاح. بس بتكون بوست فايرل ما بعدها الفيروس. وإلها اسمتاته الطبي. وموجوده كثير صحيح. في البعض بيصيروا ياخذوا سخن كل يوم من عشيه زهورات كذا، خاصه كل يوم. يعني كل شيء هو عسل، شويه حامض، شويه شوجر، شيء سخن بيخفف هالإريتاسيون. اوكي. دونك بيساعدوا اكيد. نعم. دكتور كمان عندنا اتصال بناخده سوا. الو بونجور. بونجور، يعطيكم العافية. يا هلا، مين معنا؟ معك روزا. دكتور أبي نادر. تفضلي. عندي وجع مألم كثير بظهري، عم بلف على فخذي وعلى اجر اليمين، مالت اليمين لتحت ما في امشي. سلامة قلبك. قد ايه صار لك؟ الامبارح واليوم باخذ سلفادين ولا بيعطيني شيء غيره. اوكي. شو دكتور شو بدنا نقول؟ اول شيء بس على جوا سريعا، ممكن تكون من الظهر ديسك وتاخذ انتي انفلاماتوار. الدواء اللي ذكرته فيه كوديين وكافيين وباراستامينوفان يمكن ما يفيدها. أوكي. بس الحاله اللي وصفتها اول شيء بحط على براسي انه ممكن ديسك، سو بدها تشوف الطبيب وممكن يتاخذ ابر انتي انفلاماتوار مع بدوز. اوكي. سلامة قلبك يا مدام. سلامتها. طبعا نحن اصدقائنا متابعين بتلاقي كل اتصالاتكم على رقم 01 491 ونحن جاهزين لتلاقي كل الاتصالات. دكتور خليني بس افهم منك الفرق بين السعلة مع بلغم وبلا بلغم. هلا نحن حضرتك قلت انه مش شيء خطير، ما تخافوا، بس نفهم منك الموضوع اكثر. ما بنفوتهم انه كثير سبيسيفيك او سنسيتيف. نحن مثل ما ذكرت من شوي بنقول برودكتيف في بلغم، بنفكر انه والله فينا نعمل فحص بيوتوم نبعتها على المختبر لنشوف اذا بين معنا شيء جروث. اذا اخذ انتيبيوتيك اكيد ممكن تطلع نيجاتيف، يعني لانه اخذ انتيبيوتيك بده ما يقلنا وهيك. عرفتي كيف؟ هلا برودكتيف قلنا ايروي ديسيز هي اوكي، ومن شوي ذكرت كل الاسباب شو الفرق بيناتهم، بس نحن كحكمه مش هيدا بيكون الفوكس تبعنا. دكور؟ يعني ما في شيء خطر بالحالتين، ببلغم وببلا بلغم. بفضل انه ما يكون في دم بالبلغم. اوكي. الدم بالبلغم هو الخطر.
ممكن ببعض الحالات في يكون برونكايتس مش خطر، وفي يكون علامه خطر، خاصه اللي بيدخنوا الكبار بالعمر. اوكي، يعني يمكن يكون خطر مع يكون دم ويمكن ما يكون خطر. يكون كانسر. نحن بدنا نقول خطر، بدنا نعمل فحوصات لما يكون خطر. هي اوكي. اتصال جديد دكتور. الو الو. بونجور. بونجور. فيني احكي مع دكتور حنينه؟ اكيد. مين معنا؟ نهى. نهى تفضلي يا نهى. نهى تفضلي. يلا دكتور حنينه. تفضلي. انا سؤالي ما بيتعلق بالبومون، سؤالي بيتعلق اذا بنتي عمرها 35 سنه عامله فيبروميالجي، في تريتمون اكتويلمون؟ نعم. نحن الفايبروميالجيا انا عملت كذا حلقه عن الفايبروميالجيا، والمرضى اللي عم بيجوا عم بيلاقوا نتيجه كبيره، لانه علاجه في يكون من البيشنت اديوكيشن، كيف نعلم الطبيب هو يمشي مع الحاله ويتعود لها وشو يعمل وصولا للادويه الخفيفه الدوز، وصولا للادويه شوي اعلى. دونك ما في كور للفايبروميالجيا، ما في كور، اي ما في علاج في يكون من دون ادويه. بيشنت اديوكيشن بالعياده مع الطبيب بيخفف من السيفيريتي تبع الفايبروميالجيا. يعني تقريبا من اصل حقيقه 100 مريض بيجوا عندنا مثلا بيقولوا وجعهم 8 على 9، بعد شهر ل 3 شهور عم بيقولوا 2 3 مرضنا على 10. باعمار صغيره بكثير اوقات بفضل ما ينعطى ادويه. نعم. اوكي دكتور، بالنسبه للسعال يلي قد يعتبر خصله عند البعض، بتامنوا فيها كاطباء؟ يعني الطب بيقول انه ممكن السعال يكون خصله عند انه انا ما بني شيء بس كل شيء مثلا بسعل، ممكن يكون خصله؟ مش كثير تك، بس انا هدول بالعياده بسؤالين ثلاثه بعرف. ليكي اذا فات لعندك هو فايت التهى فيكي واهلا دكتور قاعد عندك نص ساعه بعيده ما سعى ولا سعله، بتتساءلي هون اوكي صدفه او اوكي اخذ نفس ديب بريس هو العياده ما سعى، في منهم بس ياخذوا نفس بيسالوا. نعم. بس مش قادرين يكملوا نفسهم على الاخر. صح. بالنهايه انا ما بدي مثلا يجي المريض لعندي اعمل له 100 فحص، بدي اعمل له من ال100 اللي ممكن ينطلبوا 3 4 اللي انا مركز عليهم شاكك فيهم. من بعدها بس نقول ما في اورجانيك كوزز، ما في سبب عضوي، هون ببلش شك انا. كمان في اوقات القرايبين تبعه بيساعدوني، بكون مثلا حدا بيقربها بيجي بيحكيني بيقول لي حكيم هيك قصه الساعه اللي بيعطيكي معلومات بيساعده. بس بالنهايه حرام انا اجي دغري اقول والله مريضه لا ما ابو شيء اعمل هيك واستلشق يكون لا عن جد في شيء. ايه، ويمكن شغله صغيره تدللك عن امور كثير كثير كبيره. دكتور، بالنسبه للمدخنين كمان نحن بنلاحظ انه كثار من المدخنين بيسعلوا. هلا سؤالي شقين، اول شيء لازم يسعلوا ويكبوا البلغم لبرا لانه هن بدخنوا وصحي انه يضلوا يسعلوا دائما؟ لا ما لازم يسعلوا، لازم يوقفوا تدخين بهالبساطه. صح، بس في منهم بيقولوا لك انه ايه، بتقول لهم عم تسعلوا، ايه ما انا بدخن بس صار لي زمان بسعل وبدخن، انه عادي. كثير مدخنين بيسعلوا هاكينج كاف، السعال بيكون ناشف ما بيكون في بلغم. ما هون قسمناهم COPD، كرونيك برونكايتس بلغم، انفيزام. مشكلتك انه بفوتوا ببعض، يعني في اوقات البلغم مش لازم يكون تركيز للطبيب فقط لا غير، لانه هو في اشياء اكثر انديس بيعطوه معلومات من هيك معلومه. لازم يوقف تدخين يعني بكل هالبساطه. بعدين اشاعات بتصير تطلع انه والله المدخن منيحه للكورونا، من وين بيجيبوا هالاخبار؟ التدخين منيح للكورونا؟ انا بصير انه او ماي جاد ليه ليترشر، من وين بتجيبوا لي هالاخبار؟ يعني عن جد بزعل اوقات. يعني دكتور ان شاء الله كل الحالات هيك توصل الى طريق مش مسدود، خاصه المصابين والمصابات بكورونا، ان شاء الله يا رب بتشفوا باقصى سرعه. اللي بحب يتواصل معك دكتور كيف يتواصل؟ اكيد فيهم يتواصلوا معنا على 03-944-331. لاحظنا انه لما عم نقول كمان حنينه ابي نادر على اللينكد ان نمبر الفيوز عم بتزيد. لينكد ان كثير منيحه بالنسبه لانه تعرفوا عن طبيبكم، ويعني على 03-944-331 نحن جاهزين نساعدهم. بليز برجع بكرر، الشهر الجاي مصيري بالكورونا، حيكون شهر مفاجئ بالاعداد. بقى بنتمنى من الكل ياخذوها على محمل الجد، خاصه اللي عمرهم فوق ال50، اللي عندهم كانسر، اللي حاطين رستورات، اللي عندهم سكري، اللي عندهم رافو، ينتبهوا بليز. وحتى للاسف في حالات ما بيكون عندهم شيء والفيروس هذا عم بيكون فتاك للاسف. دكتور حنينه ابي نادر، طب عمو وقايه، شكرا لوجودك معنا باستوديو هيك يوم جديد. اهلا وسهلا فيك اصدقائنا المشاهدين. نحن بنروح لبريك صغير ونعود لنتابع معكم مباشره على الهواء.
السابق.